بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. مرحبا بكم على قناة بنت بوعلام. اليوم جيتكم بدزيرية ال moules، وصفة تقليدية بنينة بزاف. راح نديروها بمقادير بسيطة، que ce soit باللوز ولا بالكاوكاو، سهرات رمضان ولا الأفراح إن شاء الله. نتمنى تعجبكم وتجربوها. تبعوا معي المقادير وطريقة التحضير. لا تنسوا دعم القناة ب j'aime، commentaire واشتراك. للعجينة راح نسحق 4 كيلات تاع الفرينة نوعية مليحة. أنا كيلت بهذا الفنجان تاع لاتاي. راح ندير قريصة تاع الملح. عندنا هنايا نص كيلة تاع دهن، يعني سواء سمن ولا زبدة. راح نسحق شوية ملون أبيض، يحب يدير شوية فانيلا عادي. هكذايا نخلط المحتويات كامل ونفرغ هذاك الدهان في الوسط هكذا. نحاولوا نبسوه، لازمنا شوية مزهر نطمو به العجينة. نبسس هكذا بين صبعتيا، قد ما كانت الكمية يعني كبيرة تزيدو، c'est normal. هكذا كما راكم تشوفوا راح نسحق شوية مزهر وشوية ماء نشمخو به العجينة. هاد العجينة ما لازمش تكون جارية، يعني لازم تكون متماسكة باش نقدروا نتحكموا فيها. هكذايا نروحوا مع هاد العقل ونطموها. هاك تشوفوا العجينة هاي نطمت، شوفوا القوام تاعها، شوفوا متماسكة هكذا. شوفوا معايا دوك نحطوها sur le plan de travail، نعجنوها شوية برك. ها هي ليك، نعجنوها غير هكا برك، يعني ما نقطعوش العجينة، ما نسحقوش نقطعوها، غير باش يدخلوا المكونات يعني في بعضهم. الواحد عينو هي ميزانو، يعني كي نكونوا نلمو في العجينة الواحد يروح مع الماء بالعقل بالعقل حتى تنطم العجينة هكذا هكذا. واش راح نديرو؟ راح نفيلميوها على ال contact ونخليوها تريح هكذا. la farce ولا الحشو راح نسحق 3 كيلات تاع سواء لوز ولا كاوكاو. وشنو الكاوكاو؟ الا كان درتوه ابيض لازم يكون مداوي. عندنا هنايا كيله ماشي معمره تاع سكر ناعم هكذا. راح نحط معاها مغرفه تاع الفانيلا. نخلطوا هادوك المحتويات النواشف، ولهنا راح نزيد شوية تاع زبدة ولا سمن هكذا، مغرفه تاع القهوة، ونخلطهم. راح نسحق بشور حبيبه قارص، هذا يعطينا واحد الطعم شباب. راح نرش قطرات تاع مزهر هكذايا، ونلمو بحبيبه بيض صغيرة، نخلطوها ونضربو بالعقل، نلمو بالعقل ونشوفو هكذايا. نخلطو داك الخليط ونلمو بالعقل بالبيض حتى تنطم العجينة. لازم تكون معلكه العجينة هكذا. الا خصنا البيض نزيدو هكذا، مانيش راح نزيد لها البيض، يظهر لي راهي نطمت. هاد الكمية تاع اللوز اللي درتو 260، هاكو تشوفوا كيفاه نعجنوها شوية هكذا باش يدخلوا المحتويات، وهذاك يعني هاد الدزيريات يجونا معلكين bien comme il faut هكذا. شوفوا كيفاه تلاصق. نخليوها تريح ومن بعد نجيو نكوروها ولا نبوليوها. حنديرهم 45 غرام، 35 يجو قلال، يعني 40 شوية، 45 50 يجو ملاح. شوفوا القوام تاع العجينة. نجيب العجينة نحلها نقسموها على زوج هكذا هكذا. العجينة قسمناها على زوج. اللي عندها الماشينه تحلها يعني على 3 مرات. دوك نشوفو، نرشها بشوية نشا ونبداو نحلو فيها هكذايا، ونوجدو les moules اللي رايحين نديرو فيهم. اللي ما عندوش الحلال، لا عفوا، اللي ما عندوش الماشينه يحلها بالحلال، يعني سهلة، عجينه سهلة ونتحكموا فيها كما نحبوا. نطبقوها هكا على زوج خطره برك، خطره زوج، نحلوها باش تعطينا تجينا يعني رقيقه وكروستيات. نقسموها على زوج. ونبدا نحل فيها في الماشينه. نبداو نحلو في العجينة من رقم 1 حتى للرقم ما قبل الاخير هكذا. شوفوا معايا، مانيش عارفه est-ce que راح تبان لكم. هذا رقم 1، نروح لرقم 2 حتى نلحقوا رقم 6 هكذا. 3 هذا الرابع، هكذا حتى نروحو رقم 6. هذا الخامس، مانيش عارفه الله يتبان لكم. شوفوا معايا، شوفوا العجينة لازم تجينا رقيقه على هكذا حتى نروحو لرقم 6 هكذا. يعني خليت الفيديو يعني en direct بالعاني وين باش كامل نستفادوا هكذا. شوفوا معايا هكذا، شوفوا السمك تاع العجينة كيفاش رقيقه. نكسلها هنايا ونبدا نطبع. العجينة اللي بقات لنا نديرو بها صامصات رقم 9، ونقطعوهم، نحيو هذاك العجينة هكذا ونغطيوها على الهواء ونبداو ان شاء الله نخدمو هكذا. يعني la pâte elle est très très fine هكذا. نجيب القوالب اللي راح ندير فيهم هكذا، نحطها طول الداخل هكذايا. شوفوا بدات سوا، ونحكم الحبيبة تاع هذيك la boule تاع اللوز نحطوها لداخل. لازم ندخلوا لها هنا les coins، ولا حبيتو نتوما عجبكم moule واحد اخر ديروه. انا ال moule هذايا ما عجبنيش، ما جاتنيش يعني جاونيش دزريات ما عجبونيش، donc درت هذايا. شوفوا معايا، لازم la boule تكون مبوليه bien comme il faut تاع اللوز. نجيب الطابع هذا، ولا اللي ما عندوش يدير بال bouchon، نرش عليها برك شوية فرينه، نغبروها، ننفضها. شوفوا معايا، ندير القالب هدايا هكذايا، راح يعطيني هذا الشكل. واش راح ندير له؟ نجيب bouchon، نبدا ندير في هاد الاشكال، يعني نزيد نزير على هذوك الفراغات باه يعطينا النقشه تجينا شابه هكذايا حتى نكملو. même اللي ما عندهمش القالب هذا يقدروا يديروا غير بال bouchon هكذا حتى نكملو حتى لتحت باش تحكم معنا هكذا. شوفوا معايا دوكا واش رايحين نديرو. نحكم حبيبه لوز نحطوها هنايا هكذا، نزيدو نديرو وحده مع بعض. شوفوا شحال شابه. نديو الدزيريات ديالنا على فرن، نطيبوهم على فرن متوسط يكون سخون مسبقا، ونجو نعسلوهم مع بعض. ها هم ليك الدزيريات. واش راح ندير لهم؟ هذا وين خرجتهم من الفرن، نحطوهم في عسيله، يعني عسل زدتلو خففتو بالمزهر هكذا هكذا خفيف، لازم يجينا شنين. شوفوا معايا دوك نبلونجيوهم وحده مور وحده هكذا كيما راهم. حبيتو تبيكيوهم شوية منا، نحطوهم هكذاك سخونين هكذا على وجههم هكذا. شوفوا معايا، يعني العجينة درنا لها ال colorant بيض، نبيكيوهم هكذا باه يدخلوهم العسل. ها هم ليك الحباب الدزيريات ديالنا معسلين ما شاء الله عليهم. نشوفوهم الشكل النهائي تاعهم، ندير لهم شوية la gelée و les caissettes ونتلاقاو. الدزيريات ديالنا راهم حضروا، شوفوا ما شاء الله عليهم، زدنا لهم شوية la gelée عطاهم اللمعان، جاو معسلين ومعلكين القلب ما شاء الله عليهم. شوفوا. نتمنى تجربوهم ويعجبوكم. نقطعوا حبيبه نشوفوا كيفاه جات. نشوفوا الحبة تاع الدزيريات كيفاه جات لداخل. بسم الله. هذا وين طابو، هذا وين وجدوا. شوفوا كيفاه معسلين معلكين. الله الله، ان شاء الله تاكلوهم بالصحة، الله يقبل صحة فطوركم. سلام.